شيم اون يو شيم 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 اون يو داون داون آل سعود سعودي ريجيم از سبورتينج ISIS they are killing the people of Yemen they are killing the people of Bahrain. في الوقت الذي تتكشف فيه يوما بعد آخر حقيقة تورط السعودية في دعم الإرهاب العالمي وفي ارتكابها لجرائم حرب في اليمن، سارع العديد من المسؤولين الحكوميين البريطانيين وممثلو عدد من البعثات الدبلوماسية بالإضافة إلى إعلاميين ورجال أعمال إلى المشاركة في الاحتفال الذي أقامته سفارة السعودية في لندن اليوم بمناسبة ذكرى تأسيس مملكة آل سعود. لكن جمعاً من الناشطين كانوا بانتظارهم لتذكيرهم بجرائم آل سعود وبأنهم وضعوا ضمائرهم تحت تصرف البترودولار السعودي. الحضور لا يعبر عن كثرة في كمه، وإنما يعبر عن كم من الضمائر التي تم شراؤها من المال السعودي. وعلى العكس من ذلك، نحن وقفنا أفراد بعدد قليل وتضامن معنا عدد كبير من المارة ومن سكان هذه البلد ومن البريطانيين، وعبروا عن امتعاضهم وعن غضبهم لدور السعودية الذي تعمله ليس فقط في البلدان العربية والإسلامية وإنما حتى في بلدانهم. فيما تضامن بعض الأحرار مع المحتجين وأعلنوا رفضهم للسياسة السعودية ولداعميها البريطانيين. The British Empire stands on using guns against foreigners, and it supports other governments that uses guns against its own citizens. It's a disgrace. It's got to stop. It's going on for too long, and it's time we called it a day. الناشطون ذكروا المشاركين بجرائم آل سعود عبر تمثيل عملية اعتقال الرمزي للملك السعودي سلمان بن عبد العزيز. لقد تم اعتقالي بسبب الجرائم التي ارتكبتها في اليمن وفي البحرين وفي العراق وفي سوريا وبسبب دعمي للإرهاب في كل تلك المناطق. ما هو برأيك الحكم الذي تستحقه؟ الإعدام. العد العكسي لنهاية نظام آل سعود بدأ، وخاصة بعد أن بدأ العالم يعي دور السعودية في نشر الفكر المتطرف في العالم وفي دعم الجماعات الإرهابية في المنطقة. بمناسبة احتفال السعودية بما يسمى بالعيد الوطني لتأسيس مملكة آل سعود، تفاجأ هؤلاء المحتفلون بعدد من الناشطين الذين نظموا تمثيلية توضح اعتقال سلمان بن عبد العزيز على جرائمه التي ارتكبها بحق أطفال اليمن وبدعمه للإرهاب في العراق وسوريا واحتلال بلاده للبحرين. ساهر عرايبي للبحرين اليوم من أمام مقر سفارة آل سعود في العاصمة البريطانية لندن. داون داون آل سعود داون داون آل سعود.